ما كاين السفارة ما كاين ما كاينش تويس شوف المواطن فين عايش الحزب لا تلاقوا البرلمان لا تلاقوا البرلمان نهار اللي يجدوا على راسه هذا التقاعد راسه هو هذا التقاعد المواطن كلشي هادشي إلا درنا عملية فرز غنلقاو كلشي بطال كلشي ما عندوش تغطية صحية كلشي ما عندوش تقاعد ديالو كلشي ساكن في العشوائيات هاد العشوائيات ها هما الكريانات في اللسان الفصيح المغربي كلشي كريان كلشي أكواخ ماشي كريان أكواخ شوف عباد الله فين ساكن الشعب هذه مدينة عندها إيرادات من لو سي بي كتعطى لمدينة جديدة وهنايا كيعطيهم الصدقة في سبيل الله لها تاريخ مدينة عريقة لها تاريخ وعندها أمجاد وشاركت في الحروب من الفينيقيين الإغريقيين للرومان الفرنسيين أخير المطاف تسليم الأكواخ فيها أكواخ مستشفى سير الضربية مقاطعة سير لمراكش عمالة سير الجديدة محكمة سير لمراكش هذه مدينة مهمشة مدينة تمييز مدينة إقساء مدينة محتقرة مدينة مسخة خلاوها مهمشة بالعاني باش دائما هما حنا دايرين لنا حراسة هذا الولد هذا اللي مات هذا إجازة في الفيزياء أشنا هو حارس ديالو هو ساكن في 5000 هكتار وانت حارس ديالو كلب امين ديالو هو بالنسبه لي حارس عليه هو واحد مجازات حارس عليه هوايا هو شنو هو بطر ما عنده والو حيت حنا اللي نقدر كنصوتوا على الاوباش الوسخ مناصب عندهم مجازات وما علاش حنا قاصينا علاش دايرين لينا حنا سير دير مباراه كان عندك اجازه في العلوم سير دير مباراه باش عمرك ما تدخل لا كليه الطب لا كليه الصيدله لا كليه علوم اش كتمشي دير القانون شنو هو القانون كدير كاتب عمومي داير قيطون في السنين الغربيه هادشي اللي داير ما كاين حتى حاجه كلشي المدارس ما كاينينش واحد كيمشي بالعروبيه من هنايا كيمشي على رجليه كيقولوا ما يقدرش يقرا في المدرسه المعلم ما كاينش اي حاجه كيدي طفطان خبز ناشف وقرعه فيها اتاي الماء ما عندهمش مرحاض ما عندهمش في المدارس هاد وزارة التعليم مش مسليقة هاد وزارة الصحة مش مسليقة ما كاينش عروبية هذا الناس صدق عليهم الرقم الدولة ما عطيهمش هادوك المنتخبين ديال المدينة ما عطيهمش أهمية منتخب إن شاء الله رضا سكن في 1000 مترو وخلاه هو ساكن في كوخ ساكن محتقر قرية الذهب قرية الشركة ما عطاش هذاك الويلكين فين ساكنين الناس هذه مدينة هذه ساكنين ناس عشوائيات كلهم دايرين الكرارس كيقول لك لا شي الهجرة من البادية كل لقى في البادية باش يعيش ما يجيش للمدينة يكون عنده الضوء وعنده الماء وعنده مستشفى وعنده مدرسة وعنده إعدادية وعنده ثانوية وعنده مستوصف فين تولد مرتو كاع ما تجي على الحمار تا كتموت في الطريق هذه بلاد هذه باش حنا نستخدموهم إذا هادشي ماشي غير ديال هذا بالمغرب كله ما كاين في المغرب كاملة إذا ولاد الشعب من المغرب كلهم تيناضلوا شعبنا معاهم غادي ينتجوا ان شاء الله خلص على حنا خاصنا تكون مجانية الاستشفاء ما خصنا تكون مجانية الاستشفاء خاصنا حنا ما نخلصوا حتى حاجة نعطيو ورقة للمستشفى وندخل نتعالج مواطنة كتساعد المواطنين هما عندهم فلوس كيمشيو للخارج وكيمشيو لأمريكا وكيمشيو لأوروبا كيتعالجوا وانت يا سير هازي الكروسة جايبينك من البادية باش تعالج في مستشفى بأسبيع ما كاين والو سير الجديدة حتى تابع الجديدة ما عنديش فلوس انا ما خدامش انا عندها كروسه كنبيع لا جاي من الباديه انا الباديه انا مواطنه نجي من الباديه لانني ما ناكل في بلادي في ديك الباديه كون كانت الباديه باديه ما نجيش انا للمدينه كون كان عندي حقي في الباديه وعندي متطلباتي في الباديه وعندي كل شيء في الباديه ما نجيش انا للمدينه ما نجيش الباديه اولى من المدينه ما نجيش نبقى في باديتي وعندي كل شيء مستحقاتي لدي حقوق وعندي واجبات انايا واجباتي غادي نديرها كمواطنه باي وجه كان انا وطني حبيبي ما غاديش نقول ولكن انا خاصني انا حقي ندعو المواطنه ديالنا تحيه ليك واعتز بمغربيتي وانا وطني حبيبي غالي عليا تحيه ليك وانا بغيت الشعب كله يعيش في
رفاهية. علاش كبيرنا كله مميز. احنا ما عندناش مزياني ولكن وليداتنا إن ساعة التعبير مهمش أفري يا كسائر المدن المغربية. علاش هي مهمشينها؟ علاش ما فهمتش أنا مدينة مهمشة. احسن مدينة ولا أنا علاش عندها إيرادات فينا وما إيرادات، عطونا إيرادات نعيشوا بهم. الطرقة نشوفوا الطرقة منين جينا كي دايرين. هو الطرقات علاش الصحافة ما تدخلها في الصحافة، لا الصحافة الوطنية ولا الصحافة الدولية ولا الصحافة العربية. علاش كسوا الصحافة من هذا النهار هذا؟ علاش؟ ما فهمتش أنا علاش كسوا الصحافة. مؤامرة. واش خايفين؟ مؤامرة. أنا غادي نهضر، أنا غادي نهضر في الويطرة، أنا خايفة. حرية العربية. حرية شحال هذا.